السلام عليكم الغزالات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. رجعنا لكم فيديو جديد مع جلابه deux pièces في جوهره imprimée وكريب صقلي، شي حاجة top تهديها cadeau ليك والعزيزه عليك. كيف ما كتشوفوا كاينين اللوينات زوينين ومبهجين، شي حاجة رائعة ديال تحميره الوجه. نتمنى الالوان يروقوكم وتشاركوا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. خصكم تشوفوا الالوان على الطبيعة، شي حاجة زوينة وراقيه. خليت لكم الهنا وراحة البال، والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنشكركم على الدعم ديالكم وعلى المتابعة والمشاهدة كذلك. السلام عليكم.